السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير، صحة هانيه؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير وفي صحة جيده، ومرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله غادي نشارك معكم السفر ديالي. كيف ما كتشوفوا رحنا راكبين في الكار باش نستناو يعني البقية ديال البنات اللي غادي يجيو باش ان شاء الله نديرو ال départ لمدينة فاس ومكناس ان شاء الله يا ربي. وخليكم معايا الى الاخير، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم بطبيعة الحال ما تنساوناش بال like وبال partage، واللي يدخل جديد يشترك معنا في القناة باش يوصلوا كل الجديد. خليكم معايا الى اخر الفيديو. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا معايا هنا، من بعد ما التحقوا البنات كاملين بالكار درنا ال départ ودايرين الوجهة ان شاء الله لفاس ومكناس. ونتمنى يعجبكم الفيديو ودعيو معنا ربي يوصلنا على خير وبخير. المهم المعرض اللي غادي نمشيو له ان شاء الله غادي يكون في مدينة مكناس، المعرض الدولي للفلاحه. وهانتوما معايا، واي حاجة في الطريق غادي نشاركها معكم. وكيف ما قلت لكم ما تنساوناش ب les likes وبال partage، واللي دخل جديد مرحبا والف مرحبا، يدير لنا اشتراك ويفعل زر الجرس باش يوصلكم كل الجديد. خوتي خواتاتي، كيف ما كتشوفوا راه غاديين في الطريق l'autoroute. المهم اي حاجة في الطريق غادي نشاركها معكم وخليكم معايا. المهم كيف ما كتشوفوا معايا خوتي خواتاتي، درك حنا في واحد الباحة ديال الاستراحة. المهم ان شاء الله هانتوما معانا. ودرك حنا ريتنا هنايا في هاد الباحة تاع الاستراحة باش اللي بغات تصلي واللي بغات يعني تاكل شي حاجة ولا، وهانتوما معانا. المهم هانتوما تشوفوا هذه هي الباحة ديال الاستراحة، احنا مريضين فيها على حسب واحد ربع ساعة هكا ان شاء الله ونشدوا الطريق. المهم هانتوما تشوفوا هذا هو الكار. ورانا هذاك. كيف ما كتشوفوا حنا متواجدين في فندق زالة مدينة فاس. المهم كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا للفندق زالة. المهم مرحبا بكم معنا. المهم هانتوما تشوفوا حنا كي وصلنا، عطاونا الشامبره ديالنا انا والصديقه ديالي، حنا غادي ندخلوا ان شاء الله. بسم الله. المهم كيف ما كتشوفوا حنا وصلنا الفندق زالغ بمدينة فاس وعلى سلامتنا. هذه هي الشامبره ديالنا اللي عطاوها لنا انا والصديقه ديالي. كيف ما كتشوفوا كاين جوج ديال البلايص، انا غادي نشد ان شاء الله منا وهي غادي تشد منا. وكاين هادي هنا فين نديرو حوايجنا، وال coffre ها هو مع حنا جبنا معنا الفلوس بزاف وغادي نحشيهم منها. ايوا المهم هانتوما معايا خوتي خواتاتي، شاركت معكم الطريق، وان شاء الله اي حاجة غادي نشاركها معكم وخليكم معايا، ونتمنى يعجبكم الفيديو. واذا عجبكم بطبيعة الحال ما تنساوناش ب les likes وبال partage باش هكا تكبر القناة ديالنا ان شاء الله. المهم خوتي خواتاتي كيف ما كتشوفوا درك رحنا قالوا لنا مع 8:30 خاصكم تكونوا لتحت، يعني مجموعين كاملين. راني نستنى غير الصديقة ديالي راها تلبس وغادي باش نهودوا ان شاء الله باش نتعشاو، وخليكم معايا. نتوما تشوفوا رحنا داخلين فين غادي نتعشاو. شكرا. الاحمر الرمادي les genres الابيض، ودابا عندي les genres الاحمر، وعندي الفيومي، وعندي البراهما. كان عندي البرويك، ال saucisse، l'australope راه عندي دوك راه كاين نخلي الدجاجة ودي. كيف ما شفتوا معنا من بعد ما كملنا العشاء خوتي خواتاتي، وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى يكون عجبكم، وشكرا لكم على حسن المتابعة، وانتظروني غدا ان شاء الله نشارك معكم فيديو اخر. دمتم في رعاية الله والى اللقاء.